مرحبا بكم، ان شاء الله كامل تكونوا ملاح يا ربي. قبل ما تبداو الفيديو، j'aime، partage، commentaire باش يوصلكم كامل الجديد. ندخلوا الفيديو تاعنا على بركة الله. نقطة برك راح نهضر عليها، كي هضرت على السعودية البارح كامل كلاوني وسبوني، ما على باليش علاه راهم يدافعوا على السعوديه. اما لو نقول لكم في السعودية واش صرا، ربي على راه يبتلي فيهم، لانه شوفوا واش صرا. هذه اللي راكم تشوفوا فيها مغنيه تاع يعني من هذيك الجهة تاعها هكا. المهم هذه المغنية وش دارت؟ جات دارت حفل يعني في السعوديه، ومن بعد هذيك وش صرا؟ قطعت حوايجها كامل. imaginez السعودية تجي وحده من دول باش تجي تغني بذاك الغناء، الكلام اللي مشي مع الكلام تاع الماسونيه وهذوك الصوالح، وتجي تغني ثم ومن بعد تقطع حوايجها كامل، وش راح يبقى؟ ومن بعد لهنا تجي تقولي لي لا لا وانت من الاخر السعودية راهي ولات اكثر من قبائل تاع بكري، تاع قبائل تاع اللي ما عندهم لا دين لا ملا، ولات هكاك من الاخر. المهم على هذه ربي راه يبلي فيهم. تحياتي لكم كامل وسلام، وكملوا الفيديو. ظاهرة نادرة، دوامة تتشكل فوق بحيرة في كندا. حاجة تاع ربي سبحان الله، ما نقدرش نعبر عليها أكثر. لا علينا، ننتقل إلى نقطة أخرى في حادثة مفجعة، وفاة طفل 8 سنوات بالعوانة تحت أنظار والده، وآخر كلامه: بابا ما تخلينيش. إنا لله وإنا إليه راجعون. صراحة مؤخرا هي صح مكتوب، وثاني البحر كيكون على بالكم، وكاين اللي يخلوا ولادهم يبعدوا بزاف، ما يعرفوش يعوموا، mais اخرتها نقولوا ربي يرحم جميع واحد وخلاص، هذا ما كان. هكذا تبدو الابقار بعد غسلها بالشامبو والماء وتجفيفها بمجفف الشعر. تولي Egyptian انتنتاين، تولي شابة على شي عباد. شوفوا والله غير تولي زينة، تسمى تولي تبان نفخة. في عمل بطولي، شاب جزائري مهاجر في أوروبا يقوم بإنقاذ امرأة بلجيكية. راهم كامل يحوسوا عليه في فرنسا، راهم يهضروا عليه كامل. ماشي في، والله ما على بالي لا فرنسا ولا راه في الالمان، المهم راهم في اوروبا. فيديو جميل يعبر عن العشرة والاخلاص من شوارع الجزائر لزوجان يعني كبار في السن، كما راكم تشوفوا. عادي، هذه هي تكون العشرة مليحه، تطول وتبقى. قال لك ليكن la crème هكا تلقاه عديم المشاعر وقلبه ميت. صراحة صح، اللي غز la crème هكا راه قلبه ماشي ميت، قلبه راه ضارب، راهو في اخر الاحساس تاعو. عنده الحق يضرب la crème هكا، كل واحد كيفاه، كاين اللي ياكل la crème هكا وعادي، بصح صح قلبه تلقاه حجر. التحاق 62 ألف أستاذ مدمج بمدارسهم في 6 سبتمبر. 6 سبتمبر ان شاء الله برك يكونوا صح هادو اللي دخلوا. بصح سبحان الله في دي الجزائر، من ذاك الواحد كي يبدا يشوف هكا يلقى يقعد الامور هاكم، بعد امور كي تدخل تلقى كلش متغير. شيخ يصدم الجميع: اقنعت زوجتي تنحي الحجاب. دار بزاف حاجة مليحه، قال لهم اقنعت زوجتي باش تنحي الحجاب، ودار حاجة بزاف مليحه، قنع زوجته باش تنحي الحجاب. شيخ تونس: لازمكم انتم اعاده الفتوحات الاسلامية من جديد، لازمكم الفتوحات. حين رفض إبليس السجود لآدم لم يكن هناك شيطان، فمن وسوس له؟ إن لم تعرف الإجابة فصلي على الرسول عليه الصلاة والسلام. اللي يعرف الإجابة يديرها هنا في les commentaires. هذا السؤال لكم كامل، تقولوا لي عليها. انا اللي نعرف الاجابة تاعها، راني باغيكم انتم تفكروا وتقولوا لي الاجابة تاعها. لا علينا، قال لك مع عودة كورونا بايدن يطلب تمويل ويتحدث عن لقاح جديد. باش نمولوك بالدراهم وزيد لنا علاه دير اللقاح غير لبلادك انت، ما خصناش البلدان، احنا البلدان الافارقة والبلدان اللي دايرين فيها الان تجارب، الحاجة اللي تجربوها فينا. مزيان اللي راه ربي ساترنا، كل شيء السترة، لو كان راكم قضيتوا علينا نهائيا كليا اطلاقا. قال لك مصرية توزع الذهب والكعك على المارة احتفالا بطلاقها وتثير الجدل. كون غير كنت ثم وزع لي الذهب شوية، الكعكة ما نبغيهاش، نبغي الذهب بذوق الكعكة. الذهب بزاف هشيش، بذوق الكعكة الهشيشة. وعندك الحق، هذه هي. قال لك ابل تحذر من النوم بالقرب من هواتفهم اثناء شحنها. قال لك لانه تقدر تصالك صاقه كهربائية هكا، فلهذا بعدوا قدر المستطاع. قال لك وزير التربية والتعليم سيتم الإعلان عن تاريخ الدخول المدرسي في الأيام القادمة. دار ندوة صحفية قد الدنيا وما بغاش كاع يهضر على تاريخ الدخول المدرسي. واش قال لهم؟ الجامعة راهم أجلوها، سما بالك دوكا التلاميذ تتأجلوا، على باليش وقتها، ما بغاش يقول، ما بغاش. ملي رجع كلش غالي، الفريجيدار رجع كي الدوش فيه غير الماء والضوء. ملي رجع كلش غالي، الفريجيدان رجع كي الدوش ولا فيه غير الماء والضوء. صراحة المثل في محله، ما عندي ما نزيد والله. قال لك كما كشف الوزير في تصريحات صحفية على ولاية تيارت اليوم أنه سيتم إدراج التربية المرورية بالمناهج الدراسية بغية تحسيس التلاميذ والمساهمة في استراتيجية الحد من حوادث المرور علينا، مضيفا أن سيكون المدرسة مرافقة الرياض. المهم راكم تعرفوا البلاد. امتحان ال BEM قال لك ثاني راح يزيدوا يديروا فيه تغييرات كيفاش راح تكون ربي يعلم. قال لك راح تزيد تتغير بعض الأمور. طيري تكلبي ما تصيبيش la couleur كيما هذه. سبحان الله، هذه الكلبة شعرها كيفاش شباب وكيفاش دايرة حوجي. انا ذاك الشعر والله تطلعوا للسما تهبطوا ما تلقاو ذي la couleur. 500 مليون سنتيم لإعانة العائلات المعوزة بميلا. حاجة مليحة بصح دوك 500 مليون هذيك 2.5 ملاير اللي مديتوها لهذاك سعدي فرحي بيلايلي، لو كان مديتوها للشعب اللي راه ياكل فيها البق اللي راه ياكل فينا. الجزائري كي يكون فرحان يلعبها زعفان باه ما يضربوش بعين، وكل باش ما يضربوش بعين، وكل يكون زعفان يلعبها فرحان باه ما يستشفاوش فيه العديان. صراحة هذه هي. قال لك تكشف عن مستوى ذكاء الأشخاص. قال لك اللي عندهم كرعين طوال يستخدموا الأيدي الأسرة، البطن أنحف والرأس كبير. قال لك هذو عندهم زعما الذكاء بزاف طالع. est-ce que صح كاينه منها؟ ما عندهاش كاع علاقة هذيك كرعين طوال وهذو الصوالح وش والله. قال لك اكتشاف بقعة مظلمة وغامضة على كوكب نبتون والعلماء يكتشفون تفاصيلها. هذاك السور راهو ثم دراغون بول في نبتون، راهي مع غوغو. لا علينا. اكتشفت بقعة مظلمة سبحان الله. تأكيد تأجيل الدخول الجامعي إلى ما بعد منتصف شهر سبتمبر بشكل رسمي. راهم داروا تأجيل ثاني تاع الجامعة. قال لك في خبر رسمي يقول أنه ماشي خبر رسمي، كيف هي أسعار اللحوم البيضاء والحمراء عندكم؟ كل واحد يقول لي est-ce que راهي غالية رخيصة. كيفاش راهم السومة؟ الأسعار كاع راهي مرتفعة مؤخرا. آيفون 15 سيكون بأكثر من 50 مليون، هل تشتريه؟ 50 مليون. بدا يقول لك الشعب فقير. اخر نقطة واللي هي كي تكون تعرفها لفعة بصح تموت عليها، اللفعة تغص فيه. كانوا هذوما الاخبار تاعنا، كان هذو الفيديو تاعنا. تحياتي لكم كامل وسلام.